عسري يا معينة جيتك وضمعي كنوز من الهزيمة للرجال الغانمين يا قريني هذا لأجل الحجارة جودهم قد هز برجين التجارة وأهل طيب ومقدية يا حسن جابر على الموعد لفينا فرحتك العيدة ومن العايدين في فرح عبد العزيز أخواتك قد كلفوني بالنيابة لا محمد من على راسك عصابة وبشر موسى الكريم وعيال أخوانك الكف والنشامة كلهم وافين وجواد كرامة جو بشيدة وافية بدلي غنابها من صدق نية نرحب بضيوفنا في هذا المساء الذي نحتفي فيه في فرح أخينا وحبيبنا عبد العزيز بن حسين جابر الفارسي نسأل الله أن يديم لنا الأفراح وأن يحفظ قيادتنا وأن يحمي جنودنا على حدودنا يتقدم الآن الشاعر راشد محمد الفارسي في ترحيبه وقصيدة وراشد غني عن التعريف
حفلة من عمي ليلة الجمعة بموعده لا تختلف يا خالد التبشير وامره فانا سلاحك والسناد اللي تسدده وانا سلاحك والله اني ما تعب انا ما دام اني شاعر ولي ضيف مورده من راس ما يغوى الكلام ولا يقصر يا ابني بيوت الشعر ابنيان المشيده من لابت توفي مع الوافي وتسهر على حدود الدار والدنيا معيده الى تزينا إلا اعتزينا على الميعاد نحضر من اختلف ما دامت الاوضاع جيده وبعدها بهني الغالي على ما قلت واكثر مبروك له عسى اله الكون يسعده مبروك يا عبد العزيز عداد الرمل والحصى وعداد ما شفناه بالعين المجرده يا كاسب الطالات يا الشهم المقدره يا ابن الكريم الوافي اللي قدمت يده للدوله رقيب الممر الجعلي اسلم نشهد انه وصل غايته ومقصده من طيب راسه ناسب الشيخ المقدم ابو حسن ونعم ولا حي بينقده شيخ العقيده والطلاقه والمكارمه ابو حسن ونعم بعمينه ووالده اهل العوايد والكرم والناس تعلم وعبد العزيز يستاهل التشريف والحفل المنظمه ويستاهل الصوف ودمات ومنشده كنت ارحب الخوي اللي الفاني مرحبا باللي يشرفنا وصوله غالي اللي عندنا قدر ومقامي من ثرى بيش المكارم والرجوله اعتنى لاجل المخوه لين جاني فالله يحييه ويحيي وصوله تو نور الحفل في حضره تباني مرحبا والله يا حي الحاضرين يا اخوي يا عبد العزيز الغانمين يا جنود المملكه فعلكم يشهد به الحد الجنوبي مرحبا والله يا حي الحاضرين يا اخوي يا عبد العزيز الغانمين يا جنود المملكه فعلكم يشهد به الحد الجنوبي يا الملك سلمان احنا جاهزين على فارس ترتع الحوث اللعينة من بدانا نهلكه دائما ضرباتنا بين الجنوبي يا الملك سلمان احنا جاهزين ولا فارس تردع الحوث اللعينة من نوانا مهلكه دائما ضرباتنا بين الجنوب مرحبا عدد ما خط في ايدينا بالضيوف الليله انعقنا عليه والله انه يوم عيد يوم شرفت الحفل من كل ديره Thank you.